شو رأيكم؟ فرجيكم هيدي عن قريب. شايفين؟ ما شاء الله. مرحبا فيكم أحبائي. رح نبلش بسرعة ونعمل هالعجينة الأكثر من رائعة. رح أحط أول شي كوب من الحليب الدافئ. بسم الله. وكوب من المي الدافية، كله بنفس الكوب. مباشرة بحط ملعقتين من الخميرة، طبعا ملعقتين ممسوحين. بضيف عليهم ملعقتين من السكر لحتى الخميرة تتفاعل معي بسرعة. بعطيهم تقليبة مع بعضهم. نظرت عليها 5 دقايق بس شفت انه فعلا الخميرة بتشتغل عندي. شايفين كيف أحبائي شكلت عندي هالرغوة هاي. بنزل عليها مباشرة كوب من السميد الناعم. عفوا تفرجيكم اياها، بس بدي فرجيكم درجة نعومتها، مش السميد اللي بنستخدمه للبسبوسة، لا هيدا طحين الفرخة بيسموه. رح ضيفه عليهم، وبضيف كمان عليه 4 أكواب من الدقيق أو الطحين، ضروري يكون منخول أحبائي. هذا الكوب الثاني، الثالث والرابع. منقلبهم باستخدام الملعقة. رح ضيف عليه حبتين من بياض البيض قبل ما اخلص تحريك، وملعقة وسط هي الملعقة من البيكنج باودر مليانة هيك جبل. منكمل تحريك. بعد ما صار بهالشكل هيدا، بنفس الكوب حطيت نصه زيت زيتون. شايفين أحبائي؟ نص كوب زيت زيتون. فيكم تستخدموا انتو اي زيت نباتي متوفر عندكم، مش مشكلة ابدا. رح احطه كله ما عدا تقريبا ملعقة طعام، وبحرك. مجرد تقليب أحبائي، ما بدها عجن أبدا. شايفين كيف قوامها أحبائي؟ طبعا رح ملح، رح حط نصف ملعقة وسط من الملح. لسه أنا ما كملت تحريك على الآخر هلأ، وشوي صغيرة لأنه ملعقة الوسط ما إجت مليانة. وبحركهم مع بعضهم. رح حط شي تحت الجوط كرمال فرجيكم التحريك كيف، تتأكدوا بنفسكم بهالشكل هيدا. عجينة جدا سلسة أحبائي. شايفين ما أحلاها؟ والزيت خليها تكون ما بتلزق كتير على الملقعة. من أهم أسرار العجين أحبائي إنه العجينة تكون كتير طرية، كتير لاصقة في بوقت نحن وعم نعجنها، إنها تكون لاصقة. هلا أنا هون بكتفي هالقد كتير منيح. رح أتركها وغطيها لحتى ترتاح. بحط عليها أي غطاء أو لفوها بأي شيء بكلينج فيلم. أنا بفضل حط عليها غطا طنجرة كبيرة، وإذا الجو بارد حطوه بمحل دافي. غطوها كتير منيح تتخمر معكم، بدها شي ساعة تقريبا، وبتختمر وبتصير بتجنن. بهالأثناء تعالوا نحضر الحشوة. الحشوة عندي تحضيرها سهل جدا وكتير طيبة. رح شعل الغاز، شوية زيت، يعني بدي قلي فيهم بصلتين كبار، بعتقد هالقد كتير منيح.
فرمت عندي هون بصلتين كبار بهذا الشكل، نعموا على قد ما بتقدروا. بسم الله. بنطر عليهم تيدبلوا. لبين ما كانوا دبلوا البصلات رح افرم حبتين من الفليفله، اذا عندكم الوان بيكون احسن. انا هلا حاليا هذا المتوفر عندي. هلا دبلوا البصلات عندي شوي، رح نزل الفلفل الرومي عليهم. ما بنطر على البصل لحتى يشقر كتير، لانه حتى الفليفله بدها وقت. ف بعد ما تدبل البصله بشوي صغيره بضيف الفليفله. قدر نص كوب من الفطر، كمان بضيفهم دغري على البصل والفليفله قبل ما يستووا على الاخر، حتى الفطر بحاجه لشويه استواء. لو فيكم تشموا الريحه بس مش معقول شو طيبه. رح ملح الحشوه بنص ملعقه من الملح. حطوا الملح قد ما انتم بدكم، انا ما ححطهم كلهم، حشيل هول. رح حط تقريبا ربع ملعقه من الفلفل الاسود، ونص ملعقه طعام من البابريكا، وقدر ملعقه طعام من الاوريجانو. بعطيهم تقليبه مع بعضهم. الريحه خرافيه. هلا رح اعمل هيك فتحه بالنص تاعمل الصوص بنفس المقلايه. شايفين قد ايه بوفر عليكم جلي بهالشكل هيدا. بحط ملعقه طعام من رب البندوره او معجون الطماطم مثل ما بتسموه، 4 ملاعق طعام من الكاتشب، نص ملعقه من صلصه الباربيكيو اذا كان متوفر بيعطي طعم كتير طيبه. هالقد كتير منيح. بحرك الصوص لحاله شوي هيك مع بعضه، ولا اروع واسرع من هيك صوص. هلا من بعد ما قليتهم شوي صغير، شي دقيقه دقيقه ونص، برجع بدمجهم كلهم مع بعضهم. ويفضل احبائي هذا الصوص ما يكون عندي مريء، ما يكون في سوائل، يفضل يكون جامد حتى ما يعذبني انا وعم بحشيه بقلب العجين. اخر شي رح اضيفه هو ربع كوب من الزيتون المقطع شرائح. رح اجرب ما نزل الزيتات معه، لانه هو المرطباني بيجي بقلبه زيت. شايفين قد ما فيني بخفف سوائل، لانه بكفي السوائل يلي طلعهم البصل والفليفله، ونشفناهم طبعا نحن، بس شايفين كيف قوامه، هيك بدي قوامه. هلا من بعد ما يبرد بيجمد اكتر. هلا الحشوه صارت عندي جاهزه وتمام التمام، ما بدها غير انكم تشموا الريحه بس. شوفوا العجين، بسم الله وما شاء الله. بدي فرجيكم هشاشتها، شايفين كيف مختمره، لا عجن ولا عذاب ولا اي شيء. بتتذكروا ببدايه الفيديو قلت لكم الزيت بخلي منه قدر ملعقه طعام. هلا هيدي الملعقه طعام رح ادهن فيها ايدي، مش كلها، شوي منها. شايفين كيف احبائي بهذا الشكل، وبلش لم العجين. ما شاء الله، الله اكبر، عجينه جدا هشه. رح احط العجينه عندي هون على اللوحه. ما شاء الله، ما ضفت طحين ابدا، عم نشتغل على نظافه وما بتلزق ابدا. شايفين هي طريه ولاصقه بس ما بتلزق على اللوحه يلي حاشتغل عليها. بلش اقطعها بالسكينه. بجرب اقطعها لاجزاء متساويه. هلا هيك عملناها 4، وكل وحده من هول ال4 رح اعملها 4. بعمل اول شي هيك بالنص، رح ابدا كور فيهم.
حتى لو لزقت هيك مش مشكلة ابدا، ادهنوا نقطة زيت تنحل المشكلة، بس ما تضيفوا طحين، ما بتطلع عندكم هشة من بعد الشوي. شو رأيكم؟ هلا فرجيكم كيف عملتها، كتير سهلة. تاخدوا قطعة العجين بتمدوها بين ايديكم بهالشكل هيدا، او اذا بتحبوا بالشوبك هيك كمان مش غلط ابدا، بس انه هيك اريح. بتمدوها بين ايديكم. بحط شوية من جبنة الموتزاريلا، شايفين قد ايه؟ يفضل تكتروا جبنة، الجبنة كتير بطيبها. شوي من الحشوة، يعني تقريبا ملعقة طعام مليانة. تمام هيك احبائي. برجع بحط عليهم شوي من الجبنة لحتى تمسك الحشوة بقلب العجين. يفضل بس تشتروا جبنة الموتزاريلا احبائي اشتروها لونها مايل كتير على الابيض مش على الاصفر، على الابيض طعمتها بتكون اطيب بكتير. بسكرها كتير منيح. هلا بجيب عندي المصفاية بحطها بهالشكل، خليها تاخد شكل المصفاية، شايفين كيف؟ بشيلها. في احلى من هيك؟ باخد كرة العجين برققها كتير منيح، بدون لا دهن زيت ولا اي شيء. بهالشكل بمدها، ما بخليها تطلع السميكة. بجيب الحشوة بحط شوية من الجبنة، قدر ملعقة طعام من الحشوة. هلا قد كتير منيح. كمان بحط جبنة، هلا هي بقلب المصفية بلش سكرها. فيني امسكها بالايدتين بتكون اريح احبائي، فيكم تلقوها على الطاولة. بنعملها بهالشكل هيدا، شايفين كيف؟ سكرتها كتير منيح حتى ما تفتح. شو رأيكم؟ طبعا بهالأثناء أنا شعلت الفرن أحبائي، بدي إياه يكون حامي كتير منيح، بس حط الفطاير دغري يستوي من جوا لبرا، لأنه إذا ما كان الفرن حامي بيستوي بياخد لون من برا ومن جوا بيضل ني. العجينة طبعا لأنه الحشوة مستوية. شو رأيكم؟ هلا اذا شي وحده هيك تجعلكت معكم وحسيتوا انه شكلها ما عجبكم، مثل ما هي ومسكره، رجعوا ردوها على المصفيه، عطوها الشكل الحلو. وها ولا اروع من هيك. صفار البيض يلي ضل عندي حطيت عليه نصف ملعقه من الخل، تحركهم هيك مع بعضهم كتير كتير منيح.
وبدهن فيه وش الفطاير تيعطوني هاللون الذهبي من بعد ما يطلعوا من الفرن. ومش غلط اذا زينا بشوي من حبة البركة او الحبة السوداء مثل ما بتسموها، او حتى سمسم اذا عندكم سمسم. وعلى الفرن. هيدي اول صينية طلعتها من الفرن. طلعت هيدي الشبكة اللي بتكون جوا بالفرن، حطيتها فوق وحطيت الفطاير عليها تيلحقن الهواء من جميع الجهات. وطبعا اول 5 دقايق لما بطلعهم من الفرن بغطيهم باي قماشة تا ما ينشف وشهم. هلا ناطرة الصينية التانية تطلع من الفرن. فرجيكم هيدي عن قريب. شايفين ما شاء الله فطائر ناجحة 100%. انتوا قولوا لي في اروع من هيك؟ طعمتها ولا اروع من هيك عن جد. كتير طيبة احبائي. الحشوة العجينة يعني ما بعرف عن شو بدي احكي لكم. عجينة فطيرة، مش عجينة فطيرة، كلها على بعضها ناجحة 100%. كعجين وكحشو وكصوص. انا هون رح انهي الفيديو تبعي احبائي. بتمنى من كل قلبي يكون نال اعجابكم وتجربوه، واذا جربتوه اكتبوا لي تحت بالكومنتات، وانا ما عم بقدر وقف اني دوق منهم. يلي حضر الفيديو للاخر وعباله يحط لي لايك، مش غلط ابدا ابدا، مش غلط انكم تحطوا لايك. كبسوا عليه تيضوي باللون الازرق. وهلا رح اقلكم باي.